بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف الحال؟ إن شاء الله كلكم بتكونوا بخير وسلامة يا رب. الحقيقة بدي أتكلم عن بعض النقاط أو النقاط اللي ضروري أحكي فيها لأي شخص حابب يكون معلق صوتي، حابب يشتغل ويطلع مصاري فلوس من التعليق الصوتي أو من الأناشيد أو من التوزيع أو إلى آخره، أو من هندسة الصوت، أو من أي مهنة كانت. اتمنى انه يعني نستوعب الفكره، تمام، ضمن سياقها، ضمن الحوار. نحن عم ندردش. يعني لاحظوا حتى انا الفيديوهات لا بعملها مونتاج ولا بمنتج ولا بقطع على السجيه، خلي الكلام يطلع من القلب الى القلب هيك. لانه انا بصراحه ماني من الناس، انا من زمان عندي على اليوتيوب وكذا، ما ادور انه اربح من اليوتيوب واسوي بصراحه يعني. آه، لست مستغنيا، ممكن افكر بالموضوع، لكن اقصد يعني انه ماني حاطط ببالي الموضوع مثل كل الناس، يعني او اغلب الناس اللي حابه انه مثلا تربح وتستفيد، وهذا حق كل انسان يعني. لكن خليني هيك على السجيه. يا احباب، يا اخواني، يا اساتذتي، يا جماعه الخير، كثير من الشباب حابب يعمل مثلا فويس اوفر، حابب يعمل هندسه صوت، حابب يعمل اناشيد، حابب يعمل آه اي شيء فني، تصوير، مونتاج. لازم احكي شيء ضروري، الا وهو السياق المعرفي. السياق المعرفي. راح اكتب الفكره كتابه. طيب، انت بدك تصير معلق صوتي، تمام، او بدك تصير منشد او موزع مثلا، موزع نشيد، او موزع موسيقي. ايا كان، بغض النظر حلال حرام، نحن عم نحكي بشكل فني، ما عم نحكي الحلال الحرام. اللي بيعرف الحلال بيعرفه والحرام بيعرفه. المهم، او بدك تصير مثلا مهندس صوت، اي مهنه من هاي، او قارئ قران، منافق او غير منافق، هاي ما يعني للرياء وللكذا ما لنا شغل فيها. لكن نحن عم نحكي كشكل فني، انه في كثير من القراء مثلا هم اصحاب اصوات جميله، عنده ملكه ذهنيه سمعيه، وبتلاقيه انه هو واحد مثلا كذاب او نصاب او ما لا يلتزم في صلاته او الى اخره، ما لنا شغل. المهم، لكن انا هيك كتعقيب. طيب، لازم يكون في عنا فكرة أساسية. مثلا في بعض الشباب بيتواصلوا معي على الخاص على التليجرام، آه لا يفرق بين برنامج هندسة الصوت، تمام، وبين آه مهنة التعليق الصوتي، أو مهنة تلاوة القرآن، أو توزيع الأناشيد، او الميكس والماستر. ما لا يفرق بين اي شيء. يعني هو يعني بده يتعلم برنامج استوديو 1 او برنامج كيوبيز او برو تولز او لوجيك برو اكس، يعتقد بذهنه انه هو اذا تعلم البرنامج هو صار يصير منشد او قارئ قران او معلق صوتي. هذا الكلام غلط غلط غلط، وراح يضيع من عمرك ووقتك كثير. والله ضيعنا كثير من وقتنا وعمرنا للأسف. الحمد لله كله خير. طيب، في عندك سياق معرفي. انا ماني مجهز يا جماعه، انا عم احكي هيك من عندي يعني، من عقلي. في عندك سياق معرفي. ايش يعني سياق معرفي؟ يعني اصلا انت حتى تكون مثلا معلق صوتي لازم يكون في عندك ادوات واساسات. يعني مثلا الصوت مو بالضروره يكون حلو. انا كمعلق صوتي صوتي عادي، مو محترف، ولا صوتي يعني انه والله خامته كذا، شخصية صوتي خامته تمام. لكن انا اعرف مبادئ واساسيات، تمام، الاداء الصوتي، كيف اادي، كيف ابدا، كيف اتعامل مع النص، كيف مثلا اتفاعل مع النص، امثل. درست التمثيل، درست الفوكاليز، درست الابعاد الصوت، درست كثير امور حتى وصلت لمرحله اني استطيع ان اؤدي، وسجلت مئات او اكاد اقول الاف الاعمال الصوتيه حتى وصلت
إلى مرحلة أن أكون معلق صوتي. فالموضوع لا يتوقف أنه والله أنا صوتي بيز، صوتي عريض، لا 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 لا. كمعلق صوتي أنت تحتاج إلى المهارة، تحتاج إلى الإحساس. الموضوع الصوتي كله، إن كان معلق صوتي أو غيره، يتعلق بموضوع الذات. أنت تمتلك صوت جميل، حلو، هذا واحد من مثلا الإحساس. في عندك كمان مهارة اللغة، مهارة النطق، وليس اللغة فقط، النطق. مثلا في ناس يعني تلفظ الكلمات بشكل خاطئ، بشكل غلط يعني، أو بشكل غير صحيح 100%. بعد فترة مثلا يسقل الحروف، فيبدأ يعني يتحسن من ناحية النطق. لكن في نواحي أخرى مثلا عنده مونوتون، ماشي على نفس النغمة، ماشي على نفس النغمة. في مبادئ. لكن سياقه المعرفي لو كان بالأساس صحيح، يعني بالأساس تعلم صح. وهون المشكلة، هون أساس المشكلة. السياق المعرفي لا يدرس. في كثير من الناس تعطي دورات في التعليق الصوتي، لكن هي تعطي القشور ولا تعطي السياق المعرفي، ولا تعطي أسرار يعني كيف تبدأ صح، كيف تتخيل وتتصور الموضوع بشكل صحيح. بالإسلام أو بالأحكام الشرعية بيقول لك الحكم على الشيء فرع من تصوره. فأنت بمهنة التعليق الصوتي كمثال، أنا عم نحكي عن التعليق الصوتي، لازم يكون في عندك تصور صحيح للموضوع. في عناصر كثيرة. الصوت لا يكفي لوحده، الإحساس لا يكفي لوحده، لكن أساس الموضوع هو التصور والإحساس. يعني أنا أنصح مثلا المعلق الصوتي قبل ما يتعلم التعليق الصوتي والتنفس والقلم، وهي الشغلات المنتشرة بشكل كثير وصارت يعني منتشرة بشكل مبالغ فيه بالمحتوى العربي، لا، قبل هذا روح اتعلم تمثيل، تعلم فلسفة التمثيل. خذ لك كورس أسبوع عن التمثيل وفلسفة التمثيل كفلسفة، وبعض التدريبات وكذا. راح تكون مستفيد جدا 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 لما تدخل بعالم التعليق الصوتي، لأنه الأساس هو التمثيل. قدرتك على مجاراة الإحساس، قدرتك على إظهار وإبراز الإحساس في صوتك، هذا أهم من تقطيع النص. وكيف ولحد الآن في ناس لا تفرق، وأغلب الشباب اللي طلبوا مني دورات تعليق صوتي والبنات وكذا، إنه يا أخي بدنا نتعلم تعليق الصوتي، يعتقد أن التعليق الصوتي هو، كمثال التعليق الصوتي طبعا، يعتقد أن التعليق الصوتي هو عبارة عن مهنة الإعلام. ودائما أحكيها يا شباب، علم الصوت وفنون الصوت فيها مهنة الإعلام. بتروح تقعد شهر كامل في أي محطة أو قناة أو إذاعة، هم بيدربوك قبل ما تنزل أونلاين، عفوا على الخط أو على الهواء، أو أنك تسجلهم، مو مشكلة، لكن بتقعد معهم. يعني بصير في شيء اسمه عدوى. فأنت تعلم أساسيات مهارات الصوت والتعليق الصوتي وأسرار المهنة، تمام. بعدين روح اجلس عند إذاعة أو تلفزيون أسبوع أو شهر حسب مهاراتك والسي في تبعك وواسطتك طبعا، وخاصة إذا كنت عربي بالوطن العربي أو كذا والمسؤولين عرب. للأسف يعني عرب الآن غير عرب أولي. عرب الآن هم عبيد للغرب للأسف. المهم ما بدنا نحكي بهاي المواضيع. فمهارتك هي رح تبدأ توصلك ل انك تجلس اسبوع او اسبوعين او شهر، بيعدوك مثل الكورونا، بتنعدى كيف عم يجلس، كيف هو راح يعلمك طبعا، لكن اساسيات. هيك صوتي راح يكون، لازم ما احرك راسي الى اخره. سيبنا من التعليق الصوتي، نحكي على موضوع هندسة الصوت والتوزيع والى اخره. هندسة الصوت، مجال برامج هندسة الصوت هي برامج فيها اصلا هي مبنيه على العلوم الموسيقيه، الميوزك ثيور، النظريه الموسيقيه، تمام. الميوزك ثيوري، هاي النظريه الموسيقيه مبني عليها الكيوبيز واللوجيك برو اكس واستوديو 1 وغيره. واقوى شيء فيها كان يعني حاليا هو الكيوبيز، وفي عندك اللوجيك والاستوديو 1 في تنافس بيناتهم، لكن من وجهه نظري الشخصيه. طيب، هذا البرنامج مبني اصلا على النظريه الموسيقيه. انت بدك تعمل اناشيد،
أنا أرى أن الموسيقى حرام، ما بدي أتعلم موسيقى. طيب روح سوي نشيدة، ما راح تحسن. لأن إذا ما فهمت النظرية الموسيقية مو عبارة عن إنه والله أروح أعزف وأكسب إثم، لا، أنت تتعلم علم اسمه علم النغم، بدك تسميه علم المقامات، علم النظرية الموسيقية، علم الموسيقى، مو مشكلة الاسم، الأهم هو المضمون. الأبعاد النغمات، الأزمنة، التفاصيل، تفاصيل الهارموني، الكوردات، هاي الشغلات، هذه علوم وليست يعني هي علوم موسيقية. لكن الآن مثلا العفاسي ولا عثمان إبراهيم ولا الأستاذ الكبير عاصم البني وغيره، محمود الخضر وغيره من المنشدين، لا يستطيع أن يؤدي أي صوت من دون ما يكون على مقام، من دون ما يكون ضمن هارموني معين، تجانس نغمي معين، أو تزامن زمني معين. يعني هذه الأمور هي مو أسرار، هي علوم، لكن خارج السياق. السر هو السياق. فأنت بدك تتعلم، إيش بدك تتعلم؟ بدك تتعلم مثلا استوديو 1. طيب ماشي، استوديو 1 ليش؟ مشان إيش؟ والله بدي أتعلم استوديو 1 من شان أصير لسه مو عارف. والله بدي أعمل نشيدة. حلو، بدك تعمل نشيدة، أول شيء روح اتعلم المقامات، ثم تعلم النظرية الموسيقية بشكل عام، وتبحر في الهارموني، تمام. وبعدين انتقل على موضوع الأزمنة الموسيقية، تمام. بعدين ادخل طبق هاي المعلومات على البرامج، مثلا استوديو 1 هو الأسهل والأقوى برأيي الشخصي، تمام. بعدين ابدأ مارس هذا الشيء بالتدريج، شهر 2 3 6 7 10 سنة سنتين، حتى تصل إلى مبتغاك. أما أني أتعلم البرنامج وبعد شغلة 5 دقائق أصير أنا منشد وأصير مشهور، لا، هذا كذب، هذا كذب على النفس. ودائما أقول أن أكثر أنواع الكذب منتشرة في العالم هو كذبنا على أنفسنا. طيب، فالسياق المعرفي هذا مهم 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 جدا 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 جدا. يعني أنا أعرف من أين آتي وإلى أين أذهب. طيب، ثاني شيء، في عندنا شيء ثاني مهم، المهارات، بين قوسين أضيفها أنا بين قوسين الذاتية. هذه مو أسرار، هذه نصائح لا أحد يستطيع إخبارك بها، وخاصة الناس المنافسة. يعني ما حد راح شوف، كل الفنون الصوتية، قرآن، أناشيد، تعليق صوتي، دوبلاج، تمثيل، توزيع موسيقي إلى آخره. طبعا التوزيع الموسيقي أو توزيع الأناشيد هو الشيء الأكثر حساسية عن بقية ليش؟ لأنه أنت تستطيع أنك تتعلم على برنامج هندسة الصوت وتنظف الصوت كذا، لكن أنت أصلا لا تمتلك الموهبة، المهارات الذاتية. يعني مثلا كمعلق صوتي لازم يكون عندك أذن موسيقية، مو موسيقية يعني موسيقى، لا، أذن موسيقية، أو أذن، خلينا نسميها، أنا راح أسميها أذن تتحسس الجمال الزمني وتتحسس الجمال النغمي، تمام. خلينا أسميها. طيب، مثلا تمتلك كاف أذن، تمام، تتحسس الجمال الزمني، أو خلينا نسميه الانسجام الزمني، تمام، الانسجام الزمني والانسجام النغمي. طبعا هذا مهم جدا. طيب، في عندك سياق معرفي، في عندك المهارات الذاتية، منها طبعا الصوتية. ليش الصوتية؟ لأنه نحن عم نحكي بالقرآن والأناشيد والتعليق الصوتي إلى آخره. طيب، لازم يكون عندك أنت كمعلق صوتي، أو كقارئ قرآن، أو كمنشد، أو كموزع أناشيد، تمام،
أو كموسيقي، أيا كان تسميات لا تهم. لازم يكون عندك أذن، موهبة ذاتية، تمام، تتحسس الانسجام الزمني والانسجام النغمي. يعني مثلا أنا لما بدي أجي أقرأ نص لازم أتحسس هذا النص. النص هذا أصلا كتعليق صوتي، هذا أصلا هو عبارة عن، طبعا في أنواع كثيرة للنصوص، لكن احنا عم نحكي مثلا مبدئيا نوع واحد، وثائقي. الوثائقي له أنواع كثيرة، من ضمنها مثلا النوع التحقيقي، مثلا وثائقي عن تحقيقات معينة، تمام، سياسي، في له إحساس، في له نبرة. اللي كتب النص واللي جهز السكريبت يحمل في ذهنه نبضا إيقاعيا وحسيا. أنت كمؤدي صوتي أو كفنان صوتي يجب عليك أنك أنت تتحسس هذا الشيء من سياق، إيقاع، وانسجام زمن الكلمات ومعانيها. أنا من وجهة نظري كخالد، تمام، لما أشوف حدا شلون بدي أعرف أنه هذا محترف صوتيا أيا كان، ممثل صوتي أو وثائقي. خلينا نضرب مثال أفلام وثائقية. لما أنا أتابع الفيلم من بدايته لنهايته ولا أسمع صوت المؤدي، أنا ما عم أسمع صوت المؤدي، أنا عم أعيش القصة، أشعر بالقصة وبالأحداث وأتفاعل معها، بس أنا ماني مركز أصلا على المؤدي. فهذا المؤدي هو المحترف بوجهة نظري كخالد. ليش؟ لأنه هو لا يبرز صوته ومهارات صوته وبيزه، لا ويعمل حركة، لا، هو يعيش القصة، يعيش السياق، يعيش الفكرة ويتفاعل معها. فهذا فنان موهوب. طيب نجي على موضوع الأناشيد. أيضا الأناشيد أو القرآن أو الأغاني أو كذا، كله يجب أن يكون أصلا لديك أذن تتحسس الانسجام الزمني والانسجام النغمي، يعني الموسيقى. طيب إذا أنا ماشي إيقاع دم تك دم تك دم تك، يعني 2/2، تمام، هذا بيسموه إيقاع زمني، دم تك دم تك، سرعته مثلا هيك دم تك دم تك، تمام، وعطيتك أغنية على هذا الإيقاع أو نشيد على هذا الإيقاع وهي السرعة، غني لي مع هذا الإيقاع ومع هذا السرعة، مع هذه السرعة عفوا، يعني هذا الإيقاع بهذه السرعة. أنت ما مشيت أصلا على هذا الإيقاع البسيط جدا والسرعة البسيطة، فأنت لا تمتلك لا الانسجام الزمني ولا الانسجام النغمي، على الأقل الزمني. ممكن النغمي أوكي، بس الزمني لا، مع أن هم لا ينفكا عن بعضهما، لا بالتعليق الصوتي ولا بالرواية ولا بفن الصوت والدبل، كله يعني عبارة عن إيقاعات زمنية منسجمة نغميا. طيب إذا أنت ما بتحسن تعمل هذا الشيء، شلون بدك تعمل أناشيد أو قرآن أو كذا؟ لا تتحسس، ما عندك تحسس، زمنك غير مضبوط، غير منسجم مع روح الجملة، مع المعاني. طيب في سياق ثاني، أنت بدك تعمل نشيدة أو أغنية. طيب أنا شلون بدي أعمل أغنية أو نشيدة وأنا ما بعرف أساسيات الموسيقى أو الانسجام النغمي والزمني؟ يعني ما راح تزبط. أوكي أنا ممكن أعمل نشيدة، مثلا أنشد لك نشيدة، مثلا أعمل سولو معين، أي نشيدة، وأروح أعمل 4 5 تركات 6 تركات كورال وكورد وكذا إلى آخره، وخلص مشي الحال. لكن هل هذا عمل ناجح؟ لا. ليش؟ لأنه ما في انسجام، ما في معرفة. ممكن أنا موهوب، والآن راح أحكي عن موضوع الموهبة. الموهبة يا جماعة، تمام، المهارات والموهبة الذاتية هاي مهم جدا. كلمة ذاتية حطوا تحت 20,000 خط، تمام. الذاتية ليش؟ لأنه أنت أنا مثلا كخالد أمتلك معرفة نغمية موسيقية، ودرست المواضيع وظليت سنوات أدرس وأبحث وأكتب مثلا، تمام، لكن أنا صوتي مو حلو مثلا بالتعليق الصوتي، لكن ليس جميلا بالغناء. هل أنا قادر أني أنتج لنفسي؟ قادر. هل راح يكون إنتاجي جميل؟ ما بعرف، ممكن كثيرا ممكن لا. لكن هل أستطيع إنتاج لغيري من أصحاب الأصوات الجميلة؟
قطعا أستطيع، نعم الحمد لله. لازم أعرف أنا مهاراتي الذاتية إلى أين، وين، وإلى أي مدى. ما في إنسان خارق حرق متفجر بكل شيء، لا، لازم أعرف مهاراتي. فأنت مثلا جميل أنك تتعلم برامج هندسة الصوت كمهارة، كمعرفة. جميل أنك أنت مثلا تتعلم التصوير كمهارة، لأنه كل الناس صارت تعرف تتعلم تصوير مثلا كمهارة، تمتلك هواتف محمولة وكذا، مهارة. مونتاج مهارة. لكن كمتخصص أنا أستسلم وأرفع الراية البيضاء. فأنا بقول كخالد أنا أرفع الراية البيضاء في أي مجال تعلمته أمام المتخصصين الحرفيين. يعني كل واحد يعرف مكانه ومكانته وإمكانياته، لا يتصور أنه هو خارق حرق متفجر يعني وراح يوصل لشغلات يعني يا لطيف. يا جماعة الموضوع مو والله إني عملت دورة تعليق صوتي وبعد الدورة مباشرة، طبعا أي أستاذ مني وجر، أي أستاذ بيقول لك إنه بعد ما تخلص الدورة عندي راح تصير معلق صوتي، قل له كذاب. هيك املأ فمك، املأ فمك وقل له هيك كذاب وغني له إياها. طيب ليش؟ لأنه مثلا التعليق الصوتي ضمن السياق اللي عم نحكي فيه هو لغة. يعني مثل انك بدك تتعلم لغة صينية، والله تعال سجل عندي دورة لغة بأسبوع واحد راح تصير بلبل بالصيني. كذب كذب. أيضا التعليق الصوتي وفنون الصوت وكل هاي الأمور تحتاج إلى وقت. المعلومة حتى تتحول إلى بروتين ودهون داخل الدماغ تحتاج إلى تكرار، إلى تحسس، تمام، وتوطيد وقناعة واقتناع، تمام، بذهنك، ثم تتحول إلى دهون أو بروتينات في الدماغ يصير لها مكان. وهذا يحتاج من 3 إلى 6 أشهر بالحد الأدنى من التدريب اليومي. يا جماعة إن شاء الله أكون أنا صادق مع الجميع بكل صدق. أنا يعني عم أحكي هذا الكلام من قلبي، لأنه والله العظيم في كثير من الأمور نصب واحتيال. نصب على اليوتيوب وعلى واحد بيروح بيعمل لك دورة تعليق صوتي، بعد شهرين بتشوفه عم يعمل عم يعلن انه هو مدرب تعليق صوتي. او واحد بيروح بيعمل دورة بهندسة الصوت، بعد شهرين بيعلن انه هو مدرب ومهندس صوت محترف وعنده دورات وعنده كذا وينشئ ويكتب الكتب والمؤلفات وهو ما يفقه شيء. ترى هذا والله كذب ونصب. إذا أنت بينك وبين نفسك لا تمتلك المهارة بلحمك ودمك وبروتينك واللي بدماغك وكذا وإحساسك، ما في حدا رح يحسن يعني لكن في حل. هل في حل؟ نعم في حل. عند خالد سمير حلول وليس حل. شوفوا هون الفكرة، فكرة وأتحدها. طيب فكرة مهمة وإبداعية. طيب في مدارس الشاولين، معابد الشاولين في الصين، بيجيبوا الطفل من صغره بيصير بيضرب بأصابعه بأظافره على الشجر، فتتكسر كسور صغيرة ميكروية وتنجبر وتتكسر وتنجبر بعد 10 سنوات بتلاقي انه هذا يمكن يثقب بطنك اذا ضربك باصبعه. حقيقة مو وليس كذب. يعني لو تقصد انه يثقب لك بطنك باصبعه او باصابعه يثقب بطنك، لانه صار عنده اداة مثل الحديد او الحجر. اصابعه يعني ايده تحولت الى ويوقف على راسه. انا لو وقفت على راسي انتهيت، رحت فيها. او في شخص يستطيع ان يغوص تحت الماء 4 دقائق مستمرة. الموضوع مو فجأة، الموضوع يأتي مع الزمن، يأتي مع التكرار. معناته السر الاول، خلينا نحكي بسرعة لاني طولت كثير الحكي. السر الاول السياق المعرفي. الثاني معرفة مهاراتي الذاتية. الثالث
السر الثالث وهو هذا أهم شيء، الرغبة، الاستمرار. جدا مهم الاستمرار، جدا مهم. تمام. لكن قبل السياق المعرفي هذا في شيء راح أسميه خريطة المعرفة. إيش يعني خريطة المعرفة؟ يعني أنا أنظر وأرى الموضوع بشكل مجمل قبل أني أغوص بالتفاصيل. لأنه لما بيكون عندك تصور تمام واضح للخريطة، خريطة المعرفة في أي مجال إن كان، في التصوير، في المونتاج، في الأمور الفنية، أو في أي مهنة. يعني يكون عندك تصور واضح، خريطة، خلص أنا عرفان من البداية لنهاية الموضوع، يعني عرفته بشكل مجمل، تصور واضح. السر الثاني معرفة مهاراتي الذاتية. مهاراتك الذاتية هي اللي بتحدد لك أنت وين. هل أنا أستمر ولا عم أضيع وقتي ومالي؟ ضروري أعرف هاي المهارات. السر الثالث الرغبة، والرغبة لا تكون مؤقتة، والله شهوة اشتهيت والله أكل بوظة، اشتهيت والله على صحن حلو، لا، اشتهيت والله أتعلق أصير مهندس صوت، أسبوع انتهى الموضوع، أو ساعة ممكن، أو ساعات، أو أروح أسجل دورة وأدفع فلوس وبعدين أمل، او اني مثلا اتابع دروس وما افهمها فاقول خلاص انا ما فهمت معناته. لا، لازم تستمر وتكرر. السر الثاني هو التكرار مهم. فانت لما بدك تتعلم اي شيء لازم يكون عندك تصور، خريطة، تمام، سياق معرفي، واعرف انا ايضا امكانياتي وين. طيب انا حضرب مثال. أنا الآن راح أكشف لك سر تستطيع استخدامه بأي شيء، منها الفنون الصوتية. جيب مثلا مقطع صوتي، نشيدة أو قرآن أو مقطع تعليق صوتي، تمام، وحلله تحليل. مهارة التحليل من أهم المهارات. تحليل الجملة من كل الأنواع، هنا طبقتها، سرعتها، إحساسها، كذا إلى آخره. تمام. هذا الشيء نعطيه بالدورات. تحليل الجملة، بعد ما تحللها مارسها، يعني احكيها، كررها كثيرا. يعني كم كثيرا؟ 4 5 مرات، 100 مرة؟ لا، كررها شهر، أشهر، أسابيع، ما في مشكلة. وصحح لنفسك أو مع محترف. بالنهاية، تمام، بالنهاية راح تصل إلى إتقان الجملة، إتقانها من الناحية الحسية، من الناحية الفنية، من ناحية الصوت، حتى صوتك راح يكون تمرن. فالتكرار والاستمرار بالتكرار هو من أهم الأمور. يعني مثلا في أمر مهم حتى ما ننساه، الحفظ والذاكرة الذاتية. هذا سر مهم، هو مو سر، يعني عم نحكي أسرار، هو مو سر لكن مهم جدا. السر الرابع، نحن ما ترى مو سر، ها. طيب انت بدك تعمل نشيد، او بدك تعمل تعليق صوتي، او بدك تعمل شعر او قرآن. مهارتك الذاتية هاي اهم نقطة. مهارتك الذاتية، تمام، هي اهم شيء. لون اسود يعبر عن العمق، فالذات عميقة. طيب مهارتك الذاتية هي اهم شيء. ليش؟ لاني انا ممكن الان ادرس المقامات الشرقية او الغربية، الميجر والعجم والماينر والسيكا والى اخره. خيو انا بحب الكورد وبدي اتعلم الكورد. عرفت ابعاد الكورد، نصف بعد زائد بعد، نصف بعد، هذا هو الكورد. انا حفظت القاعدة، اوكي، لكن هل انا
تمرنت وكررت واستمريت على الكورد وحفظته بصوتي وأذني، لا، معناته أنا علمي معرفي فقط. هل أنت حافظه؟ لا، ماني حافظه. طيب إيش اللي يفرق فلان عن فلان؟ هو هذا يا جماعة، هذا مهم جدا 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 جدا، الحفظ. انك تكون حافظ. ايش اللي يميز قارئ عن قارئ؟ انه هذا القارئ مثلا بغض النظر عن تجويده وتلاوته الصحيحة والى اخره وصوته الجميل كخامة، لكن هو حافظ مثلا قرآن، او هو مثلا حافظ مقامات، حافظ يعني هو يستطيع التنقل بالمشاعر، لانه المقامات هي عبارة عن نغمات معينة يرتكز عليها السلم، مثلا السلم النغمي او الموسيقي يسموه، او تسموه السلم والله ما بعرف النغمي، المهم. تمام. فهي النغمة تعبر عن شعور، ترتكز على شعور معين، حزن، خشوع، كذا. هذا القارئ حافظ، فلما راح يتنقل مع الآيات، تمام، ويتلو، ثم يصيبك بالخشوع والى اخره، هو يستطيع التنقل لانه هو حافظ وحفظه ذاتي. يعني هو حافظ، لا يستعين بذاكرة او ميموري او كارت او موبايل او لابتوب، هو لا يستعين. فهذه المعرفة الذاتية، الحفظ الذاتي، هذا اهم شيء. اللي اهم منه، اللي هو يسبقه، هو المعرفة الصحيحة ضمن السياق المعرفي. فأنا حابب أني أنصح يا جماعة اللي حابب يتعلم أي شيء، يروح يفهم الخريطة كاملة قبل ما يتعلم. أنا بدي أعمل نشيدة، لازم أعرف إيش لازم أسوي، 1 2 3 4. أنا بدي أصير موزع موسيقي، إيش لازم أسوي؟ لا، 1 2 3 4. الأمر الآخر اللي هو المهارات الذاتية. هل أنا أستطيع ولا لا؟ هل أنا ممكن يا أخي أنا ذكي جدا باللغة، لكن أنا مو غبي، لكن أنا غير ماهر بمثلا الايقاع، مثلا اني لا استطيع ان اعزف ايقاع كمثال، او انه صوتي لا يتيح لي اني اطلع جواب، صوت عالي جواب، لا، فقط هو صوتي في طبقة معينة او طبقتين فقط بالسلم، بالاوكتاف الاول او الثاني فقط، ما بيطلع ولا بينزل كثير. لازم اعرف مهاراتي وقدراتي وامكانياتي اللي رب العالمين اعطاني اياها، طولي، شكلي، لوني، وزني، استيعابي. ممكن انا يا اخي استيعابي بطيء وانت استيعابك سريع، فلازم ادرك هاي الامور. حبيت اني اضيف هاي المعلومات، احكيها من القلب الى القلب بدون اي تجهيز وبدون اي شيء، حتى بس اني اي واحد حابب يعمل شيء يعرف يعمله بدون ما يتعذب وبدون ما ينصب عليه او ينكذب عليه. انا بعطي دورات، اكيد بعطي دورات. هل انا بيهمني اني انشر دوراتي؟ طبعا بيهمني، لانه انا بدي اعيش، ادرس واتعب والى اخره، بدي اعيش يعني مثل اي انسان. الطبيب يدرس 5 سنوات و6 سنوات ويظل يبحث، وانا ادرس وانت تدرس وانت تشتغل في موظف، فتاخذ من عمرك من الساعة كذا للساعة كذا، أنت عبد للوظيفة وللمدير مثلا كلياتنا عبيد لله سبحانه وتعالى، لكن يعني كل شيء له ضريبة. لكن أنا لا حدا يجي لعندي ويقول لي بدي أتعلم أنا لست متخصص في الهندسة الصوتية، في مهندسين متخصصين تستطيع أن تذهب إليهم. هل تستفيد مني كخالد؟ أنا متأكد أنك راح تستفيد مني. هل أنت ممكن تستفيد من خالد؟ ممكن، وأكيد أنت تستفيد. لكن هل خالد متخصص؟ يعني هل خالد راح يجيبك على كل أسئلة هندسة الصوت مثلا الأساتذة الكبار بهذا المجال؟ لا. ممكن أبحث لك عن المعلومة وأجيب لك إياها، أوكي، لكن إني أنا متخصص، أنا دارس هندسة صوت متخصص وبارع في هذا المجال، لا، أنا ما أكذب عليك. هل أنا مثلا قارئ قرآن مشهور أو منشد مثلا عندي أعمال 500 عمل؟ لا. لكن هل أنا تستفيد مني؟ يا أخي ممكن تستفيد مني أكثر ما تستفيد مثلا من متخصص. الله أعلم، هي أفهام، أرزاق الله سبحانه وتعالى يعطيها للناس. اللي حابب يتعلم من عندي او يستفيد او يعلمني ويتعلم، انا حاضر. ولكن انا ما بحب اني انصب على الناس او اكذب على الناس ولا انسب فضل شيء لنفسي. تمام. من علمني حرفا لست له عبدا، انا احترمه. من علمني حرفا انا احترمه واقدم له الاحترام والمحبة، ويعني ادعو له بالخير. لكن بنفس الوقت
لا أسرق مثلا أفكاره وأروح أنشرها، ولا أني مثلا أنا ممكن يكون عندي أفكار، ممكن أن أتعلم منك فكرة والله هالفكرة تغير حياة إنسان، أو تريح إنسان من كثير من العقد العلمية. فأنا بحب أني أبسط الأفكار، وإن شاء الله أني أنا كل هالوقت اللي حكيت فيه يكون مفيد، ما يكون ضيعت وقت معاي. لا حدا يشترك بالقناة ولا حدا يعمل سبسكرايب وإعجابات، ما بدي كل هالحكي. دعوة في ظهر الغيب، عسى الله يغفر لنا ذنوبنا. وإن شاء الله أي حدا عنده أي استفسار كذا يراسلني على التليجرام أو على هاي القناة على التعليقات، أنا حاضر للجميع إن شاء الله. أخوكم خالد سمير. واللي سألوني مشان الدورة، هاي الصورة اللي حاططها، والله هاي أنا عم أجهز، يعني صراحة يعني عم أجهز صار لي يعني سنوات، لكن آخر سنة يعني كثير ركز عليها. يا أخي بدنا الخلاصة، فهي الخلاصة حتلاقيها إن شاء الله في هذه الدورة، إذا الله سبحانه وتعالى أعطانا عمر وأمد بعمرنا حتى نصل إلى النهاية. كان معكم أخوكم الصغير أتعلم منكم خالد سمير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.